مهد الخرافات والغرائب، في زمن كان ينطق فيه الماء والطير والحجر. يحكى أن هناك وادا أقسم بأغلظ الأيمان أن يغرق 40 روحا بعد كل فيضان. لسماع هذا الحديث العجيب هب أمد بمعداته ووسائله إلى أعماق الأطلس المتوسط، إلى رحم جباله الشاهقة الشماء، يتقصى الحقائق ويستشف الأخبار، ويقف على ما لف مغارة منابع أم الربيع بغلاف من الخبايا والعجائب والأسرار. كهف طبيعي حفره الماء بعزم عبر السنين، وأعطاه الإنسان لمسة بسيطة متواضعة، فجاء مسرحا لتشخيص الوقائع الأسطورية وفضاء لعرض أحداث القصص الخيالية. قبو منحدر أضفت عليه الأشكال المنحوتة بسقفه وعلى جدرانه مسحة مهولة توحي بكهوف الروايات القديمة، حيث يختلط المادي بالمعنوي ويتشابك الواقع بالخيال والحس بالتجريد. مكان وضعت به أدراج وسلم لبلوغ أدنى مستوياته، حيث تنبعث الحركة من الاستقرار وينبثق الماء من قلب الأحجار، فيسيل على رسله شفافا ينضم إلى الجداول الأخرى النابعة من كل مكان. عيون تعد بالأربعين، تتمازج مياهها وتتضخم وتتكاثر، وينساب اتحادها في صبيب واحد يسقي الأرض ويزرع فيها الرهبة والجزع. إنه نهر أم الربيع بعيونه الأربعين، يتوعد الأرواح حسب الأسطورة ويرجو القرابين قربانا لكل عين. أم الربيع ثاني أكبر نهر بالمغرب، بطول نحو 600 كيلومتر وتدفق حوالي 140 مترا مكعبا في الثانية. ينسكب هذا النهر العظيم من أعالي جبل حيان بمجال أم الربيع القروي ليصب في المحيط الأطلسي قرب مدينة أزمور. نهر ينبع من قلب الأطلس المتوسط، تغذيه 40 عينا دائمة الجريان لا تنضب. هذه العيون التي تعتبر أسه الهيدرولوجي تتدفق بصبيب قوي ومنتظم على امتداد السنة.
سيرا على طول النهر يمكن الوصول لمنابع هذه العيون المعلقة على ارتفاع نحو 1240 مترا. منابع تنفجر بضفتي النهر على بعد حوالي 30 كيلومترا شمال شرق مدينة خنيفر، تشرف عليها أجراف عالية مهيبة. بالشط وعلى طول الوادي بنى القرويون أهل المكان نوعا من الأكواخ لاستقبال الزوار واستضافتهم، كما بنوا بحافة الجبل بيوتا من قش أعدوها لإيوائهم وقضاء يومهم بعيدا عن صخب المدينة وإجهاد الحياة. أثناء الفصل البارد وحينما تسكن الحركة وتخمد رجة الصيف الفوارة، تتخذ حياة الساكنة المحلية سيرها الطبيعي، فلا يسترعي اهتمامهم إلا انشغالاتهم ومهامهم اليومية دون التفكير في إرضاء السواح الذين تقل أعدادهم أصلا خلال هذه الفترة. لكن ما يكاد يصل الفصل الحار حتى يعج المكان بالزوار الذين ينشدون البهاء الطبيعي والهواء النقي العليل، ويتذوقون روعة المناظر وجمال المنابع والشلال الهادر. خلال جولتنا بضفاف النهر أثار انتباهنا صرفه لمياه عذبة ومالحة في آن واحد. ولأننا برفقة الأستاذ السيد الحسن أباء الباحث البيئي بالمدرسة العليا للتكنولوجيا بمدينة خنيفر، حاولنا الغوص في الموضوع والتعمق فيه أكثر. الان تتواجدوا على مستوى ديال اول النقطه ديال عيون مربع اللي هي بالضبط تعتبر الشلال الوحيد اللي موجود في هذه المنطقه، باستثناء بطبيعه الحال الشلال اللي كاين في الزاويه ديال فران. اذا هذا الشلال هذا اللي تعتبر المنبع الاول واللي تتواجد على مستوى واحد العلو ديال 1300 متر تقريبا. من بين المميزات ديال هذا الشلال هذا هو ان السعه ديالو يعني لو ديبي تتغير بطبيعه الحال حسب الفصول ديال السنه، وفي نفس الوقت على حسب واش كاينين تساقطات ثلجيه بالاساس ولا ما كاينينش. بحال هاد السنه هذه اللي صدفت بطبيعه الحال تساقطات ثلجيه كثيره، راه السعه ديالو تبارك الله راها كبيره. وكذلك عيون المربيع راه بصيغه ديال الجمع راه كثيره بزاف وتختلف النسبه ديال الملوحه ديالها من اعلى ملوحه الى اقل ملوحه، يعني المياه العذبه. بغيت نسولك استاذ على هذا الشلال اللي كنشوفوا دابا، واش الماء فيه ملحه ولا ماء عذب ما كاينش؟ بالنسبه لهذا الشلال هذا اللي كاين هذا العين هذا راه من بين العيون اللي النسبه ديال الملوحه ديالها كبيره بزاف، ولكن النسبه ديال الملوحه راه من المفروض انها تتغير حسب الفصول، وبالضبط الا كانت التساقطات المطريه والثلجيه، لان الا كانت التساقطات الثلجيه والمطريه تتكون واحد العمليه ديال التخفيف ديال المياه، بينما الا ما كانش شي التساقطات الثلجيه والمطريه كثيره بزاف راه النسبه ديال الملوحه ديالها غادي تكون بزاف طالعه، ونقدروا نسجلوا فيها اكثر من 2000 تي دي اس مثلا في واحد الوقت معين، علما ان دابا الى سجلنا راه نقدروا نلقاو اكثر من 2000 رغم ان كاين عمليه ديال التخفيف بالثلوج والامطار اللي تساقطت على هذه المنطقه كلها. شكرا استاذ. هذه المنطقه ديال المربيع واش الفرشه المائيه اللي فيها ما كنلقاوش فيها ماء عذب صالح للشرب، ما فيش ملحه ولا كنلقاوه مخلط؟ لان هاد العيون هادو المياه ديالهم تتمر على واحد النوع ديال الصخور اللي تحتوي على الملوحه. اذا فين ما كانوا الصخور نورمالمون ديال الترياس ديال الحقب الثاني ممكن ان
الصخور الطينيه تتكون مع شويه ديال الصخور الملحيه. اذا المرور ديال المياه على مستواها من المفروض ان يدي بطبيعه الحال ان يتشرب نسبه الملوحه اللي هي عاليه، وماشي غير المشكل ديال هذه المنطقه هذه ولكن كاع المناطق اللي فيها هذه الصخور اللي هي ملحيه. هذا الشلال هذا الا حاولنا نقيسوا شويه النسبه ديال الملوحه ديالو غادي نلقاوها لنا من بين المنابع اللي كاينين واللي تعتبروا ذات ملوحه جد كبيره من بين عاد المنابع اللي كاينين على مستوى ديال المربع كلها. بواسطة آلة خاصة قمنا بقياس محتوى الجسيمات الصلبة الذائبة في الماء، فسجلنا ما قيمته 2696 جزءاً في المليون. قياس يبين أن هذه المياه تحمل نسبة كبيرة من الملوحة. على طول حافة النهر تابعنا جولتنا لنأخذ قياسات ثانية بمكان التقاء العيون، حيث تنبثق عين أخرى غير بعيد عن الشلالات. إذن هاد عين أخرى من بين العيون اللي عندها الديبي ديالها كبير، ولكن الفرق الموجود ما بين الماء اللي يخرج من هذا العين والعين الاصليه اللي شفناها من الفوق ديال الشلال هو كون ان هذه المياه هذه تختلف كثيرا من ناحيه ديال النسبه ديال الملوحه ديالها، وبالامكان اننا نستعملوها بشكل مباشر، حيث قمنا باخذ معطيات حول النسبه ديال الاملاح المعدنيه او جميع المواد المذابه. لقينا لها الفوق لها اكثر من 2400 وهنايا تقريبا ما بين 400 و 500، مما يدل على ان هناك اختلاف كبير من ناحيه ديال لا ماتيير دي سوت، يعني ديال الاملاح المعدنيه المذابه في هذه المياه هذه. كذلك حتى بالنسبه ديال درجه الحراره يبان ان هذه المياه اللي خارجه من هذه العين هذه فهي مياه نقيه ودرجه الحراره ديالها مرتفعه مقارنه شيئا ما مع الموجوده في الشلال. من الناحيه ديال لاكلارتي ديال الماء، يعني النقاء، انتم تشوفوا ان المياه اللي خارجه من هذه الجهه هذه فهي مياه جد صافيه وما غاديش نقول خاليه، ولكن بالعين المجرده ما تيضر فيها حتى شي حاجه، يعني ان التربيديتي ديالها راها ضعيفه بزاف نظرا لهذا الماء صافي ماشي بحال العين الفوقانيه. بينما نحن نواصل اختباراتنا بالقرب من المنابع، يقوم فريق آخر بتحليل مياه النهر. إنه فريق من المهندسين الأطر التابعين للمركز الوطني لأحياء الماء وتربية الأسماك بآزرو. من أجل تتبع جودة المياه السطحية ولا مياه البيرة كلها، كنقوموا بعملية أخذ عينات من الحيوانات المجهرية من أجل تقييم جودة المياه السطحية. وهاد الكائنات المجهرية كاينين فيها اللي هما كيتحملوا يعني التلوث، وكاينين اللي ما كيتحملوش التلوث. الا لقينا دوك يعني الحيوانات المجهريه اللي كيتحملوا التلوث كثارين بزاف، كنقدروا نقولوا بان راه داك المحيط ولا داك المياه السطحيه راها تقريبا كتكون ملوثه.
وإلا لقينا اللي هي ما كتعيش في البلاصه اللي فيها تلوث كنحكموا على داك المحيط بانه راه ما فيهش تلوث. وبيان سور كنزيدوا هذا يعني معطيات وحدين اخرين اللي هما فيزيكو شيميك ولا باش كنزيدوا ناكدوا داك الجوده ديال المياه. يعني نقدروا نقولوا بان هذه الكائنات الحيه المجهريه اللي كتعطينا واحد الفكره على هذاك الماء واش ملوث ولا لا، يعني على حسب الكائنات اللي لقينا باللي نشوفهم في المجهر. من أجل تقييم جودة المياه بشكل صحيح هناك تقنيات كثيرة تقوم على معايير دولية خاصة، منها تلك التي تتم عن طريق العين المجردة عبر ملاحظة الفونة التي تعيش بها، لكنها تقنية متعبة نسبياً، إذ يجب أن تقام في العديد من الموائل المائية للحصول على نتائج يقينية. بهذا الوسط مثلاً تقوم التقنية التي اعتمدها إدريس الطالب الباحث بالمدرسة العليا للتكنولوجيا بمدينة خنيفرة على أساس سرعة التيار وعلى جملة النباتات المائية التي تسود به. نشوفوا هذا الطالب هذا شنو فين وصل في هذه العملية ديال تنقية البحث عن مكونات ديال الوسط. إذا من بين الحيوانات اللي راح حنا دابا لقيناهم في هذه المحطة هذه هي هذا النوع ديال الحيوانات، هي تتحرك بطبيعة الحال، واللي بالإمكان ديالنا انطلاقا من هذه الحيوانات الصغيرة أننا نحددوا الجودة بطبيعة الحال ديال الماء، ولكن من بعد ما ندرسوا نديروا واحد الدراسة عامة ونديروا دي ستاتستيك باش نعطيو واحد النقطة انطلاقا من جميع الحيوانات اللي غادي نلقاو اللي النقط، وكل ما قربنا على 20 كل ما الجودة ديال الماء تتكون جيدة، وكل ما هبطنا بطبيعة الحال على 13 12 إلى آخره كل ما الجودة ديال الماء أنها تتنخفض. إذا بالإمكان ديالنا أن نديروا هذه العملية هذه ونشوفوا كاع الحيوانات اللي كاينين هنا، بحال دابا هاد الجوج هادو هما كاينين، بحال دابا هنايا راه كاين واحد آخر، ولكن راه بالإمكان ديالنا أننا نلقاو الآخرين من بعد ما نقوموا بعملية ديال تنقية ونزولوا هاد الربيع هذا، لأن الربيع ما صلحناش أننا نشوفوهم. بالطبع من الضروري جمع نماذج نباتية من هذا الوسط حتى نقيس عمق هذه الجودة من خلال مجموعة من الروائز والفحوصات المخبرية. نعاودوا نخدموا في المختبر. من بعد ما تنقوموا بعمليه ديال جمع المعطيات على مستوى ديال الود، تنحاولوا ما امكن اننا نقيو هذاك ما تم الحصول عليه بطبيعه الحال، ومن بعد تنديروا له واحد نكونسيرفيوه، نحتفظوا به بشويه ديال الالكول، وتجي المرحله المواليه اللي هي بطبيعه الحال تحديد ديال مختلف المكونات ديال كل محطة من المحطات اللي زولناها. هاد الحيوانات اللي راني نشوف الآن تيبينوا أن الجودة ديال المياه راها مزيانة، وهذا التأكيد هذا غادي يمكننا نأكدوه كذلك بوجود واحد النوع ديال الحوت اللي هو لاترويت فاريو ولا ترويت اركونسيال اللي يمكننا اننا نصادفوها دائما في العاليه ديال النهر ديال الربيع. إن مياه نهر الربيع إذن مياه رائقة نقية تدل على أن هذا النهر يبقى لحد الساعة موئلا مائيا سليما، لكنه يتطلب المزيد من الاكتراث لصيانته والحفاظ عليه. بالفعل لقد أثار هذا الانشغال اعتناء المركز الوطني لأحياء الماء وتربية الأسماك بأزرو المهتم أساساً بتدبير الموارد السمكية للمواقع المائية بالمنطقة.
physico-chimique mesurée. Dans la température, on a eu une valeur de 14,76 degrés. في هذا الصدد التقينا بفريق من المركز جاء في مهمة إدخال بعض أصناف الأحياء المائية إلى أم الربيع. تدخل هذه العملية في إطار مبادرة المندوبية السامية للمياه والغابات ومكافحة التصحر الاستراتيجية للمحافظة والتثمين وزيادة الموائل المائية. اليوم وفي إطار مهمة تثمين تربية الأسماك بالأوساط المائية للمنطقة، يجري المركز الوطني لأحياء الماء وتربية الأسماك عمليات التوطين وتتبع الوضع البيئي. الان كنقوموا بواحد النموذج ديال العمليه ديال الاطلاق. يعني قبل هذه العمليه كنقوموا بواحد العمليه ديال هناك ديال الترقيم، بحيث ان الاسماك اللي كتربى في المركز الوطني ديال احياء الماء وتربيه الاسماك بمحطه ازرو كتوصل لواحد السن، وثم انه كنحاولوا نشوفوا التاقلم ديالها ومدى النمو ديالها في الوسط يعني الطبيعي، لانه هناك اختلاف بين يعني التربيه داخل يعني المفرخ وخارج يعني في الوسط النهائي ديالها. فهاد العمليه كتهم جوج ديال الاصناف. هناك سمك التروته القزحيه اللي معروفه انها دخلت 1924 25 واللي كيتم الاستزراع ديالها وكيتم التشجيع ديال الصيد. هاد السمك قمنا بجلب نوع اخر من السمك، هو السمك ديال السلمون دو فونتين، فهو نوع جديد اللي كيتأقلم كذلك وكيتعايش مع سمك التروته القوزحيه. بالانتهاء من عمليات التوطين بهذا الوسط، أطلقت فيه الأسماك برفق وهوادة لتندمج وتتأقلم مع وسطها الطبيعي الجديد. لا تتوقف مهمة أطر المركز في إطلاق السمك والأحياء المائية بموائل ملائمة وانتظار تأقلمها فقط، بل تقوم كذلك بعملية أخرى قرب موقع التوطين حيث ينخفض مستوى المجرى المائي. هذه العملية تسمح قبل كل شيء بالتحقق من صحة الوسط وسلامته وقابليته للانتعاش، وذلك من خلال أخذ عينات منه وعرضها للفحص والتحليل. للمزيد من تعميق الدراسة ينبغي جمع نماذج من كل الأحياء التي تعيش بهذا الوسط وإجراء تفسير دقيق عليها. بعد هذه العملية يمرون إلى تقنية أخرى فريدة من نوعها، تقنية تقام لأغراض علمية صرفة، إنها صيد الأسماك بالصعق الكهربائي. لاصطياد الكائنات العضوية المائية خاصة منها الأسماك، تقوم هذه التقنية على أساس خلق حقل كهربائي بين قطبين كهربائيين موجب وسالب. يتمثل القطب الكهربائي الموجب في شكل عصا طويلة معزولة تنتهي بطوق معدني متصل بسلك كهربائي ومرتبط مباشرة بمولد الطاقة.
وسيلة تعمل مباشرة على تغيير سلوك السمكة بفعل ما تصدره من تيار كهربائي يؤثر على أليافها العصبية ويجعلها تعلق بالشباك بكل سهولة. إن الصيد بطريقة الصعق الكهربائي هي الطريقة المثلى المتبعة لإنقاذ السمك وتفادي موته عند نقله إلى موائل أخرى لما تجف المجاري المائية ويستفحل الجفاف بأوساط مائية معينة. بفضل هذه التقنية يتتبع مدير المركز السيد محمد صادق وموظفوه الحالة الصحية للأصناف السمكية التي أدخلت للنهر وحالة النهر نفسه وروافده. السلام عليكم. سيادة الصديق. اهلا كي دايرين شويه لاباس عليكم؟ كي دايرين شويه؟ مزيان. اخبار هادي؟ اللهم يسر. شحال هادي؟ لاباس عليكم؟ واش هنا كنديروا بروسبكسيون هنايا كنديروا واحد العمليه استكشافيه كنشوفوا شنو هو الحوت اللي كاين هنا. او ميم طون بغينا نديروا ان ديفيرسمون واحد الديفيرسمون ديال سي لا كومبان دابا ديال التويفاريون اللي يمكننا نشوفوا هنايا. الباربو هذا دابا كاين الباربو وكاين ابارامون كاين دي زيسي دو ريبرودكسيون ناتوريل ديال لا ترويت اركونسيل هنايا. اييه هذا الباربو هذا. سي الباربو. وهذا الباربو راه هنا ميغري هو دابا راه كثير هنايا في هذه المنطقه. كانش هنا حتى ما كيكونش كثير هنايا. كاينش هنا طلعوا كثير وكبر. هاد الوليدات الصغار. هادو دابا لا سي هادو دابا لا ترويت اركونسيل ولكن خالفه شويه على هذاك ديال اللي عندنا جايبين هنا شي عندنا لا كو جون شتي دابا هذه شويه ديال فوالا هذه سا بتيت الفان ديال لاركونسيال. استاذ مسؤول شنو هي الملاحظه اللي بانت لكم في السمك اللي شفتوا دابا؟ لا ما كاينش شي ملاحظه دابا درنا مقارنه بين الاسماك ولا هاد الفراخ ولا البعاليط ديال الاسماك ديال تونس القزحيه اللي جبنا باش نديروا الاستجراء مع اللي درنا الاستكشاف ديالها في اي مكان، من ان هناك نفس الصنف يعني نفس النوع كلها تروثه قزحيه، فقط كان هناك اختلاف يعني في اللون، وهذا راجع للوسط يعني القزحيه. الفرق اللي كاين هو ان هادو تم التوليد ديالهم بشكل اصطناعي على مستوى ديال المركز الوطني ديال تربيه الاسماك في ازرو، وهادو راه لقيناهم في الوسط، مما يدل على انها هاد التروثه هذه القزحيه راها تولدت بشكل طبيعي هنايا. ملي في البلاصه فين تتولد تتغادروا وتهبط باش تخلي ولادها فين يعيشوا في ظروف جيده، ومن بعد مده زمنيه عاوتاني اللي كبر تيهبط لتحت، ولكن اللي تيولدوا خصهم عاوتاني يطلعوا للفوق باش انهم يتولدوا، لان الظروف ديال العيش راها جد مهمه في هاد في العائليه ديال لاج ديالو تيمشي حتى لاج كاين اللي 10 سنين، راه كاين توصل حتى ل 10 سنين 12 عام، راه بحال التروثه النهريه كتوصل 12 عام يعني في ليسبيرونس دو في ديالها يعني في المدى هذا غير باش. ولكن المساله ديال التولد عندها واحد الفتره خصبه يعني تقريبا 3 سنوات 3 7 8 سنوات فين كتعطي اكثر، من بعد ذلك كتولي كتعيا ما كتبقاش الخصوبه ديالها كتنقص. بعد تقييم الوسط والرضا عن حالته يتم فورا وبرفق إطلاق الأسماك المصطادة. للإكثار من أسماك النهر تصب فيه أعداد كبيرة من فراخ سمك التروثة القزحية الآتية من وسط اصطناعي، والتي يزن كل فرخ منها جرامين. شحال كاين تقريبا ديال هنا واحد 10,000 ديال البيطار. 10,000 عندنا كان دوغري. عملية دقيقة تستلزم قياس مياه الجدول والإناء الذي يضم ماء المحطة، وذلك لتقريب درجة حرارتهما وتفادي خطر الصدمات الحرارية المؤدية أحيانا لموت الأسماك. 15 دوغري. هنا 14.
واحد شويه ديال الماء. خصو يكون واحد الحراره، واحد التمبيراتور، لان خص تكون نفس درجه تقريبا نفس درجه الحراره بين يعني الماء فاش كاين الحوت والوسط فين غادي نلقاو النهائي ديال فين غادي يعيش. اذا كان واحد الفرق كبير كيفوت واحد جوج ديال الدرجات مئويه فهذا كيأثر على الحوت، يعني داك الحوت الصغير ما غاديش يتأقلم مع درجه مع الوسط النهائي، لانه درجه الحراره تأثر عليه يقدر يموت. لذلك كنحاولوا كنقوموا مع عمليه ديال يعني تقريب الحراره عبر اضافه الماء، يعني باش كنقربوا الحراره ديال الواد ديال الوسط ديالو فين غادي يعيش تكون قريبه الحراره ديال الماء اللي كنا جبناه فيها. 14 هي نفس الحراره 14. دابا حيدنا العامل ديال الفارق ديال الحراره ماشي اشكال. بعينين جاحظتين غير متعودتين على مثل هذه المجاري المائية تستقبل الفراخ الجديدة من طرف أم الربيع مهد الحياة، فيطمئنها ويبارك ضيافتها ويقدم لها الوسط الملائم للنمو والتطور. تعتبر المنطقة برجاً مائياً للمغرب بامتياز، إلا أن المشكلة ترتبط بجودة هذه المياه التي تبقى الشغل الشاغل المؤثر على صحة الساكنة. إلى جوار عيون أم الربيع 40 العذبة تنفجر عيون أخرى مالحة، أهمها تلك التي يكون انسياب مياهها شلالاً يتساقط من أعلى الجبل. هذه الملوحة ناتجة حتماً عن صخور الملح التي تعبرها المياه أثناء سفرها بباطن الأرض. بدوار أيت بوزمور التابع لمنطقة أجدير وجدنا أجوبة لتساؤلاتنا المحيرة. لقد أثبتت الدراسات أن الملوحة بالمكان تزداد كلما اتجهنا من المنبع نحو المصب، كما أن تشكلات الحقبة الثلاثية الممتدة منذ 230 حتى 180 مليون سنة والمكونة أساساً من الطين والملح لعبت دوراً رئيسياً في ملوحة المياه واستغلال مناجم الملح بالمنطقة. فمحاجر الدوار تضم كميات كبيرة من هذه المادة التي تستغل وتباع معدناً خاماً بالأسواق. إضافة إلى المشكل الهيدرولوجي الذي تشكله الملوحة بالمكان، نجد كذلك نزرة المياه في الفضاء الريفي. يا لسخرية القدر، كيف تعدم بعض ساكنة الإقليم مياه الشرب في وسط شاسع يتلقى تساقطات كثيرة تعد الأهم على صعيد المملكة. كم كانت دهشتنا كبيرة حين علمنا أنه حسب أحدث الإحصائيات بالإقليم بلغت نسبة الوصول إلى الماء أقل من 11%، وأن الحالة تزداد سوءا خلال الفصل الحار عندما تعرف الفرشة الباطنية نقصانا حادا.
هي طمار ميرا دائما غير غسان انا اجا خصنا غير تيزرع تيكزار شوف امان واجو خود الحجام والحلال والحجام لا زيد غسدا داغ بان دوكسال داخسر خصنا غسنا يعديل وما داغ بان دوكسال دان كوشاج وما زيد لا وين ما نتفاهم كانوا وين غزان الشاليج عذلت وجايني دوما تقر وجولا قرعايد ناس دوكسال ولا غتصن وما نكوش عايدا وسايد والعذيل أمام هذا الوضع المربك المستمر يبقى أولئك السكان الريفيون محبط العزيمة آملين أن يلتفت إليهم لتحل معضلتهم الكبرى، مشكلة تزويدهم بالمياه الصالحة للشرب ووصولهم إليها. نحو إقليم خنيفرة يتابع نهر أم الربيع سيلانه حاملا أماني الساكنة التي تستنكر مشاكل الوصول إلى الماء الشروب وتشجب جودة مياه الصنابير. فبتحليلنا لمياه صنابير مدينة خنيفرة بمختبرات كلية العلوم بجامعة ابن زهر بأكادير تبين بأنها محملة بكلورور الصوديوم بنسبة تزيد عن المعيار المسموح به والذي هو 250 ملغراما في اللتر، وأن نسبة النترات فيها تقل عن 45 ملغراما في اللتر الذي يعتبر المعدل المسموح به. إنه ورغم ما تبذله السلطات من مجهود لإيجاد حلول لمشكل المياه بالإقليم يبقى الوصول لهذه المادة الحيوية تحدياً كبيراً. لتقييم مطالبة ساكنة إقليم خنيفرة بالمياه الصالحة للشرب والصرف الصحي قررت السلطات المحلية والمنتخبون والمشرفون على الشأن العام الاجتماع بمقر عمالة مدينة خنيفرة. اجتماع يعد نعمة طالما انتظرته الساكنة المحلية. فحتى لا يكون أن الكلام على الماء هو كلام دائما ذو شجون في أشياء مفرحة وكذلك أشياء مقلقة، ويمكن نقول بأن في إقليم خنيفرة قوتنا هي نقطة ضعفنا، لأن المشاكل ديال التزويد ديال الساكنة بالماء من الماء الصالح للشرب حتى الماء ديال السقي فيها مشاكل، وهذا نيريتاج ديال واحد التدبير ديال هذا القطاع من قديم الزمان. كاين رغبه ملحه ان هذا يكون من الاولويات انه توضع عليه حلول، لان الاستمرار في هذه الوضعيه هو من شأنه انه يخلق بزاف ديال المشاكل والاختلالات فيما يخص التدبير ديال المجال. واحد الوقت غادي يتبدلوا الناس على الماء، على الليتر د الماء. العيالات كيركبوا البهائم ديالهم وكيمشيو 5 كيلومتر و6 كيلومتر و10 كيلومتر باش يجيبوا الماء. خصنا الابار حنا ما عندناش باش يشربوا الناس، راه عشنا واحد المرحله كنمشيو نعمروا الشاحنه وكندوروا على الناس وبغاو وكيصبروا، كنقول لهم ها العام صيفط لكم هذه الشاحنه، ها رئيس مجلس الاقليمي صيفط لكم هذه الشاحنه، ها رئيس مجلس البلدي صيفط لكم هذه الشاحنه، ها رئيس النقابه صيفط لكم هذه الشاحنه، وكانوا سكتوا الناس ما كيصليوش. اقسم بالله انهم لا يقيمون الصلاه الا بالتيمم. المواطنين يخشوا من الماء، العالم القروي خص تعطينا الابار، تحفر لنا الابار في القرى والبوادي باش الناس يشربوا، باش الناس يصليوا، باش الناس يطيعوا الله سبحانه وتعالى، باش الناس العيالات ما يتكرسوش. راه الناس ما كنخليو الناس كيتيغوتوا، راه الناس ما كيغوتوش خلي راه الناس وطنيين ديال عبد الكريم الخطابي، وطنيين ديال محمد ثاني، ناس كيكونوا مسكين وكيصبروا، ان الله مع الصابرين. ما كيديروش ما كيجيوش الناس يجلسوا قدام العماله، راه الناس مطمئنين الى وطنيتهم وعارفين الظروف فاش كتعيش الدوله. لذلك خصنا نغيروا المسار، نغيروا المسار التفكير ديالنا. لا الناس كثروا، الناس بغاو الماء،
بغاو الضوء، بغاو الطريقه ديال هذيك الشيء اللي بغاو ضياء. وهاد السكينه ديال اكلموس يعني لي غوجي ديالها لاسينيسمون ديالها كله كيلوح في واد اكلموس. واد اكلموس سي ان افليون يعني رافد ديال واد كسيكسو اللي هو بدورو تيكون بورقراق هو واد كرو. يعني 15000 ديال السكينه عندها لو غوجي ديالها على واد اكلموس، ولكن الغوجي كله بلي زيفي ديالو لا على لا ناب ولا على يعني البهائم اللي كيشربوا ولا لابور ديال داكشي اللي غادي حتى للعاصمه. يعني صراحه مابقاش كيشرفنا انه تبقى الحاله ديال اكلموس بهذا الشكل هذا. الحمد لله يعني شفنا انه كاينه برمجه ديال الدراسه ديال لاسينيسمون. كاين واحد السد مبرمج تما واش في اطار الدراسه، يمكن هذاك غادي على الاقل غادي يتمن دوك الاراضي ديال اللي في لو بي ديال لا مونتاني. ثانيا غادي يكون ان فيلتر بالنسبه للسد الكبير اللي هو الحنصالي. ثانيا داك الخير ديال المياه وديال الثلوج ما تضيعش، ويمكن منها غنقدروا نزودوا الجماعات اللي هي مجاوره للقباب كروشن يتعدلي. يمكن يتحقق راه دابا في اطر الانجاز يومنا. كيف ما كتعرفوا كيعرف الجميع بان الاقليم ما عندوش شي موارد من غير الموارد الطبيعيه اللي من بينها الماء، واللي مالوغوزمون لا تستثمر هذه الموارد باش لصالح السكينه هذه. زعما كنتمسوا منكم ان هذه السياسه ديالكم ديال بناء السدود التليه توسع على كل الاقليم، وبالتالي غادي نبدلوا المعالم ديال الاقليم ونشجعوها في اتجاه ان تطوير لا بالنسبه في الفلاحه ولا بالنسبه لجعل هذا الاقليم كمنطقه سياحيه بامتياز. كاين سمعتنا بالرؤساء ديال المجالس وعبروا على المشاكل التي يعانيوا منها على مستوى تدبير الشأن المائي بالدوائر ديالهم، ولكن اقليم خنيفره هو كذلك اقليم حامل لمشروع. فالسيد العامل اقترح اقتراحات انا بغيت نعاود نذكر بها لانها مهمه، وانا مش انها تجعل من اقليم خنيفره اقليم اللي عنده كذلك المبادره في التدبير ديال الماء على المستوى الوطني، باعتبار بانه كما بان في التدخلات ان الاحواض المائيه الكبرى خارجه من هذا الاقليم او نسبيا من هذا الاقليم. فكانت في المداخله ديال الاقتراحات العمليه ديال السيد العامل مساله ديال خلق ميكانيزمات ديال التضامن بين السافله وبين الاعالي فيما يخص نقطه الماء. إن الوضعية الجغرافية لحوض أم الربيع وخصائصه الحضرية والفلاحية تجعله عرضة لمختلف أنواع التلوث الذي يزداد تفاقمه يوما بعد يوم. إن منابع أم الربيع من أجمل الأماكن السياحية بالأطلس المتوسط وأبهاها وأكثرها جذباً للزوار. مشاهد طبيعية ساحرة بمياه منعشة وشلالات منسابة تعكس المعنى العميق لحياة بهواء طلق عليل
ومناظر خلابة تتطلب الحماية والصيانة. عيون تنبعث من الجلاميد الساكنة الصماء نضاخة متدفقة تبعث الروح والحركة من حولها وتحيي الأرض بعد موتها وتبث فيها الحياة. وجهة الحجاج العاشقين للجمال الطبيعي ومصدر رزق المحتاج الساعي والساكن الكريم الواعي بسحر المكان وأهميته وضرورة صيانته والوقوف على حمايته. إن أسطورة أم الربيع التي تحدثنا عن النهر الجبار المتعجرف ما هي في الحقيقة إلا شهادة على قوته وعظمته وهمته، ودليل على قدرته على بث الأرواح في الأجساد وليس نزعها. كيف إذن يمكن أن يقسم هذا الواد بأخذ أرواح العباد وهو منبع الحياة وزارع المهجة في الأجساد؟